إلى مدينة المكلا توافد أبناء حضرموت من مختلف مناطق ومديريات المحافظة للمشاركة في الفعالية الاحتفالية إحياء الذكرى 28 لإعلان فك الارتباط وإنهاء الوحدة المشؤومة التي دعت إليها الهيئة التنفيذية للمجلس الانتقالي الجنوبي بالمحافظة. في ذكرى إعلان فك الارتباط وإنهاء الوحدة المشؤومة احتشد أبناء حضرموت من مختلف المناطق والمديريات إحياء للذكرى 28 لفك الارتباط والمشاركة في الفعالية الجماهيرية التي دعا إليها انتقالي حضرموت. هذا اليوم يأتي تأكيدا وإصرارا وعزيمة لشعب الجنوب على مواصلة النضال من أجل استعادة الدولة وفك الارتباط. هذا يأتي تزامنا مع ما تتطلبه المرحلة القادمة. اللي نحن هنا اليوم نؤكد بكل معنى الكلمة أننا صامدون وعلى خط سير درب الشهداء والجرحى في فك ارتباطنا بالجمهورية العربية اليمنية. إحياء هذه الذكرى يأتي لتذكير الجميع بأن شعب الجنوب عازم على المضي قدما لاستكمال تحقيق أهدافه في التحرر والاستقلال ورفضه لكل ما ينتقص من حقه في الحرية واستعادة الدولة الجنوبية كاملة السيادة. إننا ولنا نحتفل بهذه المناسبة، فأننا نجدد التأكيد على رفضنا لكل ما ينتقص من حق شعبنا في الحرية والاستقلال واستعادة الدولة الجنوبية كاملة السيادة، ولن نتراجع عن أهدافنا مهما كانت التضحيات والعقبات والتحديات. الفعالية تضمنت إلقاء بيان بالمناسبة أكد في مجمله على حق شعب الجنوب في استعادة دولته، داعياً الأشقاء في التحالف العربي إلى استكمال تنفيذ بنود اتفاق الرياض، خصوصاً ما يتعلق بنقل القوات العسكرية من وادي حضرموت والمهرة إلى جبهات التماس ضد الحوثيين، ودعوة المجلس الرئاسي إلى إعطاء أهمية للحالة المعيشية لأبناء الجنوب وتحسين مستوى الخدمات. نحن هنا في الجنوب ماضون لتحقيق هذا الهدف، هدف شعبنا الجنوبي الذي سعى له ولا زال يسعى له، وبات الأمر قريبا قاب قوسين أو أدنى بقيادة الرئيس القائد عيدروس قاسم الزبيدي. بإذن الله تعالى سوف نحتفل العام القادم باستقلال الجنوب استقلالا كاملا، دولة مستقلة ذات السيادة. بالنسبة لهذه الذكرى اليوم عيد وفخر لأبناء الجنوب أن يعطوا صوتهم لجميع العالم، لمجلس الأمن، للأمم المتحدة، للتحالف العربي، إن هذا اليوم هو إعلان فك الارتباط وتأييده، لا رجعة فيه. الحفل تخلله أيضا عدد من الكلمات والقصائد الشعرية المعبرة عن تطلعات شعب الجنوب في استعادة حقوقهم وتأكيدهم على فك الارتباط مع الجمهورية العربية اليمنية واستعادة الدولة الجنوبية. لقناة المكلا خالد بمطرف.